monde, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. وصلوني بزاف ديال les messages par rapport au module marketing S3, oui c'est ça S3. Et donc j'ai pensé à faire 3 vidéos sur lesquelles je vais inclure bien sûr le programme ديالكم. وعاد vu que voilà le marketing c'est un concept اللي ما كنكونوش قاريينه قبل ما نطلعوا للسوبيريور. دونك منين كنوصلوا له كيكون عندنا عليه بزاف ديال اللبس. وهذا لو سيستيم ادوكاتيف ديالنا ما كيعاونش بزاف بوغ لاسيميلي، كيلقى له واحد الحكايه بحال هكا سون كونتكست ماركتينغ استراتيجيك ماركتينغ اوبيراسيونيل انسي دو سويت. دونك غادي ندير 3 فيديو. الاولى غادي تكون على لي فوندامونتو ديال لو ماركتينغ، الثانيه سو سخي ماركتينغ استراتيجيك، لا troisième bien sûr le marketing mix ou bien marketing opérationnel. Juste pour commencer, ou bien avant de commencer, une petite présentation pour juste donner, bien vous donner un peu le contexte. Bilbes Souheil, ex-étudiant de la FSUSK, faculté des sciences économiques de CNETRA. Après, j'ai intégré MSCG CNETRA où je poursuis toujours mes études la branche marketing et commerce international. Donc pour commencer, غادي نعطيكم بعدا علاش الماركتين، كيفاش جانا لو ماركتين. مي pour commencer خصنا ضروري نهضروا على لا ريفولوسيون اندستريال ou bien الثوره الصناعيه اللي من خلالها كان بداو ولا بانوا شركات كي arrive à produire بواحد ليشيل اللي كبيره بحال فورد اللي كانت كتنتج بزاف ديال الطوموبيلات. دونك في هذه الوقيته كان عندنا واحد نقولوا نمط في السوق اللي هو شنو، اللي هو كانت عندنا لا دوموند كبر من لوفر، chose qui n'est plus bien sûr présente في هذه الوقيته ديالنا. مي افون كان بنادم كان طلب اكثر من العرض. دونك تالمون شوز اللي كانت كتخلي فورد مول الشركه ديال فورد يقول انه لو كليون ديال فورد عنده لو شوا ديال يختار اي لون ديال الطوموبيل اللي بغا ا كونديسيون كيل سوا نوار. دونك كيتهكم بيان سور باسكو كان ديك الساعات لا برودكسيون كانوا كي ستاندارديزيو لا برودكسيون. كانت فورد كتنتج كاع لي فورد في كولور كحله. علاش بيان سور سي بور اوبتيميزي لي كو اي انسي دو سويت. دونك في هذه الوقيته ما كناش فريمون كنحتاجوا ماركتين باسكو كانت لا دوموند كبر من لوفر. مي افيك لو طون بداو كيبانوا شركات كثر، بداو كيبانوا دي كونكورون كثر، اي لوفر والسوق بدا كيتساتورا. لا دوموند صافي لي ساتوري. فكر غير دابا بغيتي غير تشري تليفون عندك لو شوا ما بين بزاف ديال لي مارك، بيان سور ابل، سامسونج، شاومي، هواوي، زيد لينوكس، داك لينو بزاف ديال لي مارك، تيلمون دي مارك كو فريمون كدوخ باسكو عندك تيلمون لو شوا كو كدوخ. اي دونك هنا فين كيجي لو رول ديال لو ماركتينغ، سي كو les entreprises qui عرفوا le marketing, qui bien sûr exécutent plutôt le marketing مزيان، هما اللي كيخليوك تثق فيهم باش تختار لا مارك ديالهم وما تختارش une autre marque. parce que انا هذا عطيت ليكزامبل ديال لي تليفون. باش تشري تليفون كاين بزاف، اي دونك شنو اللي غيخليك تختار هاد لا مارك؟ باغ اكزومبل علاش تختار هواوي وما تختارش سامسونج، ولا علاش تختار سامسونج وما تختارش ابل؟ دونك سي هنا فين كاين لو رول ديال الماركتينغ. سي با زعما جوست ديال، حيت بارفوا هنا في المغرب نقول لكم اون ريدوي لو ماركتينغ في لا كومونيكاسيون، في الاشهار. مي نو، الماركتينغ سي توت اون ديمارش اللي غنهضر عليها دابا باغ لا سويت، اللي كتفهم بعدا لو بوزوان د لا كليونتيل باش كتوفر لهم واحد لو برودوي اللي زعما غادي il va satisfaire leurs besoins. Donc هذه كانت une petite introduction à le marketing. Après d'abord نهضروا على la démarche marketing. C'est quoi la démarche marketing? La démarche marketing tout simplement كتمشي من عند le client، كتمشي من le besoin. D'abord on va donner un exemple باش نسهلوا بزاف. La démarche marketing
كتبدا بانك تفهم لو بوزوان ديال لا كليونتيل. كيقول لك واحد لو تيوريسيان معروف بزاف في الماركتينغ، ما تصنعش وعاد ديك الساعه تقلب باش تبيع، قلب على شنو كيتباع وديك الساعه تصنعو، حيت منين صافي غتقلب على شنو كيتباع وغديرو انت صافي ديجا كاينه لا دوموند على داك لو برودوي. دونك منين غيكون عندك راك غادي تايكوليه فاسيلمون. وهذا الشيء ما كنهضروش غير على زعما لو برودوي ان بيان فيزيك بحال ستيلو، كنهضروا حتى على لي سيرفيس، باسكو لي سيرفيس هما خصك بعدا تفهم لا كليونتيل علاش كتقلب، دو كيل تيب دو سيرفيس il en a besoin. Après كتبروبوزي عليهم هذا لو سيرفيس. اي دونك هنا يكون عليك ساهل انك تبيع هذا لو سيرفيس فيو كو انت عارف انه الناس ديجا محتاجين داك لو سيرفيس. دونك لا ديمارش ماركتينغ كتبدا بانك تفهم لا كليونتيل ديالك. دونك ça commence avec ce qu'on appelle étude marketing. Donc هنا فين كتكون étude de marché, les concurrents, les besoins, le comportement du consommateur. هنا كتعرف بعدا شنو كاين في السوق، شكون كاين لي كونكورون، لي بري براتيكي انسي دو سويت، شنو فريمون لو كليون، شنو هو لو بوزوان ديال لو كليون. ابري منين كتفهم لو بوزوان دو كليون كتعرف لي كونكورون ديالك، كدوز لا استراتيجي كيفاش اين استراتيجي غادي تدخل لهذاك لو مارشي. هنا فين كيكون لو ماركتينغ استراتيجيك. علاش جات التسميه ديال ماركتينغ استراتيجيك؟ باسكو علاش؟ باسكو هنا كنهضروا غير على لا استراتيجي كيفاش on va intégrer ou on va pénétrer le marché une stratégie ou stratégie de créer un moyen. Par la suite, je vais parler des stratégies le marketing stratégique. Et donc هنا كنهضروا على la stratégie. Après كندوزو هما عندك استراتيجي. باغ اكزومبل قلتي انا عطاو ليكزومبل ديال شنو هي استراتيجي ماركتينغ، حيت كنسمعوا استراتيجي ماركتينغ ما كتكونش شي حاجه كونكريت. باغ اكزومبل انت عندك شركه ديال تبدا تبيع البيسيات، بحال نعطيو ليكزومبل ديال هواوي. باغ اكزومبل هواوي باش تدخل لو مارشي مونديال، حيت هواوي كاينه في المارشي مونديال ماشي في المغرب ولا مصر ولا امريكان ولا الشينوا، عندها اون استراتيجي بيان سور. شنو قالت هي في ديك لا استراتيجي؟ لا استراتيجي ماركتينغ اس ريزوم تو سامبلومون في 3 بارتي. كنهضروا ديك الساعات على لا سيغمونطاسيون، كتسيغمونطي اين بارتي من لو مارشي غادي ندخل ليها. بحال باغ اكزومبل ها هو المغرب كامل، منين كنهضروا على لا سيغمونطاسيون اين سيغمون غادي نمشيو له. هنا كيكونوا عندنا دي كريتير. باغ اكزومبل لاج، كتقول انا جو في سيغمونتي باغ لو كريتير ديال لاج. باغ اكزومبل انا عندي مثلا الحوايج ستريت وير، دونك ديك الساعات بيان سور كو تو فا سيغمونتي باغ اج، باسكو ستريت وير باغ اكزومبل ما يلبسوش الناس اللي من فوق 30 عام ولا فهمتي. دونك ديك الساعات تو فا segmenter le marché par le critère ديال l'âge, à savoir tu vas cibler par la suite هاد الناس اللي عندهم par exemple من 18 23 من 18 26 من 18 27. donc ها voilà un critère. après يمكن لك تسيغمونتي حتى par région géographique. تقول انا غادي نسيغمونتي غير الناس ديال كازا ورباط، حيت تما حكا لا دوموند طالعه على هاد لو تيب دو برودوي. ولا تقول انا غنسيغمونتي غير لا بارتي الغرب، ولا غنسيغمونتي الشمال، ولا غنسيغمونتي غير طنجة، غير المدينه ديال طنجة. دونك في لا سيغمونطاسيون كيدخلوا بزاف ديال لي كريتير، منهم لاج، منهم لا ريجيون جيوغرافيك، منهم لو سيكس، واش غنسيغمونتي فام ولا اوم. الا كنت باغ اكزومبل كنبيع ما عرف شنو شي الحوايج ديال الرجال، دونك بيان سور كو جو سيغمونتي غير لي زوم. دونك فوالا لا استراتيجي ماركتينغ كتبدا بلا سيغمونطاسيون. ابري كدوز لو سيبلاج. Le ciblage, que voilà la segmentation, il y a le segment direct, mais après que tu cibles, parce que moi, dans les sociétés qui ont cibler la clientèle, que tu cibles la partie
اللي كتفوكاليزي عليها في الاول وابخي كيمكن لها تكبر. بحال ملي كتشوف دابا ابل راه ما بداتش بالعالم كامل، دابا كنشوفوها الي بريزونط في لو مارشي مونديال. مي افون ستيف جوبز وداك صاحبو اللي كان معاه اللي ما كيذكروش بزاف بداو انهم كيبيعوا دوك البيسيات غير النيردز، زعما الناس اللي كيسكونيس بيان في هذاك لو دومين ديال الانفورماتيك وكيكون خاصهم زعما دي اورديناتور بويسون. دونك بداو كيبيعوا غير في الجامعات في الاول، بداو كيبيعوا ابري لي انجينيور ابري بداك كتكبر. دونك كتسيبلي باغ اكزومبل انت سيغمونتيتي المغرب باغ اج و باغ سكس. باغ اكزومبل انا كنبيع ما عرفت شنو كنبيع الاتات ولا نو شي حاجه كنبيع الحوايج الداخليه للعيالات. جو في دير هنا tu vas segmenter زعما في المغرب tu vas segmenter par sexe. غتقول vu que انا عندي الحوايج الداخليه للعيالات غنبيع بيان سور غير العيالات. مي هاد لا سيغمونطاسيون الي تري فاك، حيت لي جيتي تشوف لي ستاتيستيك شحال من مرا كاينه في المغرب راه بزاف، tu peux pas les atteindre زعما توت. دونك في هاد لو كا تقول ان سيغمونتي او بيان ان سيبلي العيالات اللي عندهم 20 طون ل 30 طون واللي كيسكنوا في كازا والرباط وسطات باغ اكزومبل. هنا عندك اون سيبل اللي بلوز او موان كلير. دونك منين غتبغي ندير لي كومباين بوبليسيتير ديالك غتكون عارف لا سيبل ديالك وكتسهل بزاف الحوايج. دونك باش ما نكثرش بزاف لا استراتيجي ماركتينغ باش كتبدا بلا سيغمونطاسيون لو سيبلاج واخر كومبوزون ديال لا استراتيجي ماركتينغ هو لو بوزيسيونمون. فوالا تقول شنو بغيت يقولوا عليا الناس، واش بغيتهم يشوفوني كوم اون مارك دو لوكس ولا بغيتهم يشوفوني كوم اون مارك بون مارشي ولا يشوفوني اون مارك باد غام. المهم هنا لو بوزيسيونمون سكي فو سافوار سي لو بوزيسيونمون غير كنفكروا ماشي حنا كنديروا بيان سور باغ لا سويت دي اكسيون اللي غادي يخليو انه لي كونسوماتور ils vont nous concevoir d'une telle manière. Le positionnement هو آخر partie كما قلنا في la stratégie marketing. Après la segmentation et après le ciblage كيجي le positionnement كتقول voilà أنا بغيت نكون je veux être perçu نبغي نشوف زعما الناس qui me considèrent comme une marque de luxe. Donc في هذا لو كا ما تبيعش في اي بلاصه في اي شارع في اي ما تبانش ولا ما ديرش دي كومباين بوبليسيتير مع اي واحد. باغ اكزومبل انا اون مارك اللي باغا نشوف راسي او بيان باغا يكون عندي ان بوزيسيونمون دو لوكس نمشي باغ اكزومبل في ما ديستريبيسيون ما نبيعش في اي بلاصه نبيع باغ اكزومبل في موروكو مول ما عنديش زعما بوبليسيتي مع اي واحد. ما عمرك تشوف زعما باغ اكزومبل لا بوبليسيتي ديالي مع فيصل فلوجز ولا نو اوفنس مي زعما جو في كولابوري مع دي بيرسوناليتي اللي كوم شكون ما عرفتش المهم دي بيرسوناليتي اللي يكونوا زعما عندهم واحد البريستيج في لو موند ديال لي ريزو سوسيو ولا حتى نمشي كاريمون كولابوري جو في كولابوري مع دي زاكتريس اللي يكونوا معروفين وعندهم بريستيج فهمتي. دونك لو بوزيسيونمون اللي كتبغي انت كيحكم عليك ابري على لي زاكسيون اللي غادير. دونك بحال باغ اكزومبل ما تبيعش في اي بلاصه تبيع في موروكو مول في باغ اكزومبل ريبات سنتر باغ اكزومبل اي دونك هنا كتكونديسيوني لا ديستريبيسيون ديالك. دونك جوست كوم ريكاب هضرنا على لو كونتكست هضرنا على لا ديمارش ماركتينغ اللي كتبدا بيان سور بليتود ديال لو مارشي. ابري ليتود دو مارشي كدوز للماركتينغ استراتيجيك اللي هو فيه لا استراتيجي ماركتينغ اللي يمكن لكم تريزوميوها تو سامبلومون en 3 parties à savoir segmentation, ciblage et positionnement. Ou après la partie après le marketing stratégique et le marketing opérationnel.
شنو tout simplement le marketing opérationnel هو كان concrétiser ديك la stratégie اللي درناها في الاول. Par exemple, désolé, déjà, le marketing opérationnel. Le marketing opérationnel se résume tout simplement à trois composantes. La composante l'oula, politique prix, politique produit, politique prix, politique communication et politique distribution. À travers les différentes, les 4 P, le marketing mix, les 4 P, à travers les 4 P, on concrétise avec la stratégie qui est déjà derrière. Et donc, par exemple, on a une marque comme une marque de luxe, le produit d'Yalib, les produits ou bien les matières premières. Par exemple, كندير القهوه باغ اكزومبل وباغي يشوفوني الناس ما يشوفونيش بحال نيسكافي ولا d'autres marques. Donc ديك الساعه je vais utiliser des composantes اللي يكونوا فريمون واعرين. نجيب القهوه من كولومبيا نصنعها في ايطالي وديك الساعات غادي نومباليها في واحد لومبالاج دوري. هادو هما لي كومبوزون ديال بوليتيك برودوي. C'est que كتفكر في لو برودوي ديالك كيفاش غيكون من لي ماتيير بروميير من كيفاش كتومباليه في ان emballage doré par exemple. Ça donne l'impression que voilà, c'est un produit de luxe. Après كندوزو la politique prix. Après كندوزو la politique prix. Vu que بغيت نكون ou bien je veux que les gens me considèrent en tant qu'une marque de luxe, غادي نفيكسي ان بري اللي يكون طالع. ما نفيكسيش ان بري بحال نيسكافي نبيع قرعه ب 20 درهم. نو جو في لا فوندر ب 120 درهم ولا voire plus. Donc voilà, عاوتاني une autre action qui concrétise encore ma stratégie. Désolé, j'ai eu un appel. Après voilà que darna ala la politique prix. Donc il a besoin d'être une marque de luxe, c'est fixer un prix li kon talé. Après غادي نهضروا على la politique de distribution. فين غنبيع le produit ديالي؟ واش غنبيعو عند موالين الحوانت؟ Non. Si je veux que ma marque soit considérée comme une marque de luxe, NBO par exemple, les grandes surfaces comme Marjane, comme encore d'autres, des magasins spécialisés dans le café. Et donc, مع عمرك غتلقى le produit ديالي الا كنت انا une marque باغا يكون le produit ديالي considéré en tant qu'une marque de luxe. عمرك غتشوف le produit ديالي في البيسري ديال الحومه. Non, jamais. Et donc هذه une action de plus qui permet de concrétiser هذيك la stratégie اللي درت في le marketing stratégique. Et après كتجي bien sûr la politique de communication à travers laquelle qu'un communiqué ou le produit d'Yana. Et donc il a brisé que le produit d'Yali est un produit de luxe. Ma radis tchoufou par exemple donc les affiches qui sont معلقين في الترمينوس ديال الطوبيس ما غاديش تشوفوا في اي بلاصه. غتشوفوا par exemple في دوزيام مع الوقيته ديال 11 ل 12 ولا تشوفوا عاود مع كان كولابوري افيك دي انفلونسور اللي عندهم زعما ان بريستيج في لو موند ديال لي ريزو سوسيو. دونك فوالا هاد que ça soit politique produit, politique communication, politique prix et distribution qui elles permettent les politiques elles permettent de concrétiser dès que la stratégie اللي درناها avant اللي درت في le marketing stratégique. Donc, la démarche marketing, c'est étude de marché, marketing stratégique et marketing opérationnel. Au final, l'audit marketing. Bien sûr, l'audit marketing, c'est simple. Donc, les actions, donc les décisions, l'audit marketing, ils ont eu des résultats qui varient. Sinon, l'audit qui permet l'entreprise باش كتعاود
انها تشوف revoir même voir نقولوا corriger الا كانوا عندها دي فاي الا كانوا عندها دي فوت في لا استراتيجي ديالها ولا حتى في ليكزيكسيون ديال هاد لا استراتيجي اللي بيان سور كتكون في ماركتينغ ميكس. دونك باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف je vais terminer ici et je vous dis à bientôt.